السلام عليكم. اليوم غنديرو دي ليميت على الانفيني، يعني في الانفيني. فوالا واحد ليكزومبل غنحسبو هاد لا ليميت اللي عندنا. ليميت كون اكس طون بلس لانفيني ديال موان 5 اكس على بويسونس 4 بلس 3 اكس موان 1. بالنسبة لهاد سميتو هاد لو تيرم سي ان بولينوم، يعني في الانفيني غناخدو أكبر درجة بالنسبة لهاد الحدود. يعني غتكون عندنا هي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال موان 5 اكس على بويسونس 4. فوالا دابا غنشوفو الليميت ديال اكس على بويسونس 4 بلس لانفيني، يعني بحال قلتي بلس واحد العدد كبير بلس لانفيني على بويسونس 4، دونك غيبقى كبير بزاف اللي هو نيت بلس لانفيني فوا عدد سالب اللي موان 5، دونك غيعطينا موان لانفيني. بالنسبة ليكزومبل الثاني، la limite quand x tend vers moins l'infini 3x à la puissance 5 plus 3x carré moins 1 هو polynôme، donc غناخدو أكبر درجة، donc غيعطينا هي la limite quand x tend vers moins l'infini ديال 3x à la puissance 5. donc بالنسبة لهاد الليميت عندنا غنشوفو ديال x à la puissance 5 بحال قلتي moins l'infini à la puissance 5 غيكون كبير، ولكن مادام الأس فردي يعني غيبقى موان، donc c'est moins l'infini, c'est 3 fois moins l'infini, donc c'est moins l'infini. دابا نشوفو ليكزومبل ديال لي فونكسيون راسيونيل، يعني فونكسيون راسيونيل تتكون هي بولينوم على بولينوم. دونك بالنسبة لهاد المثال غناخدو بالنسبة للفوق أكبر درجة اللي هي 3x على بويسونس 4، وأكبر درجة بالنسبة لتحت يعني غيولي ديال 7x على بويسونس 5. دونك هذا غيعطيني سي لا ليميت كون اكس طون فيغ ا بلس لانفيني ديال 3 سور 7 وحدها فوا اكس على بويسونس 4 سور اكس على بويسونس 5. دونك سي لا ليميت كون اكس طون فيغ ا بلس لانفيني ديال 3 سور 7. بالنسبة لهذا غنهبطو، مادام هادي هي أكبر درجة غنهبطو لأصغر درجة، يعني غنهبطو لتحت غتولي إكس على بويسونس 5 موان 4 إيكال سي لا ليميت كون إكس طون فيغ بلس لانفيني ديال 3 سور 7 فوا 1 سور إكس. هنايا إلا مشينا عوضنا ديريكت غيكون عندنا هي 1 سور بلس لانفيني. 1 سور بلس لانفيني يعني واحد مقسومة على حاجة كبيرة بزاف، كبيرة بزاف، دونك غيمشي للزيرو. 0 fois 3 sur 7 égale à 0. بالنسبة للإكزومبل الرابع غنديرو نفس الشيء، مادام تنحسبو في الانفيني يعني غتكون أكبر درجة على أكبر درجة، وغنختزلو بهاد إكس كاري اللي هي لا ليميت ديال 5 اللي هي 5. نشوفو عاوتاني دوطخ إكزومبل لي ان بو سوفيستيكي. دونك بالنسبة لهذا خلاص غنشوفو غنعاودو غناخدو هاد الراسي غنحسبو الليميت ديالو في بلس لانفيني غيعطينا لداخل غيكون بلس لانفيني مع الراسي غيولي بلس لانفيني، والليميت ديال إكس تا هو غيكون بلس لانفيني. دونك بلس لانفيني هذا بلس لانفيني مع هذا بلس لانفيني غيعطينا في الآخر بلس لانفيني سي بلس لانفيني. نمشيو دابا للمثال الثاني، سي لا ميم ليميت صوف غير عندنا إكس طون فيغ موان لانفيني. في هاد الحالة غناخدو أكبر درجة الليميت ديال إكس كاري في موان لانفيني غيعطينا موان لانفيني أو كاري، دونك اللي هي بلس لانفيني، والراسين ديال بلس لانفيني غيعطينا بلس لانفيني. هذا يمشي بلس لانفيني وهذا لا ليميت كون إكس طون فيغ موان لانفيني غتعطينا موان لانفيني. إلا درنا بلس لانفيني مع موان لانفيني غتعطينا فورم انديتيرميني، غتعطينا فورم انديتيرميني. دونك خصنا نشوفو شي طريقة اللي غنديرو باش نحلو هاد المشكل. بالنسبة لهنايا الطريقة اللي غنديرو، مادام حدودية هادي وعندنا هادي حدودية، غنجيبو هادا غنحسبو أكبر درجة الراسين ديال إكس كاري نورمالمون تتساوي هي لا فالور أبسولو ديال إكس اللي هي موان إكس. إلا جمعناها مع هادا أكبر درجة غنلقاو زيرو. في الحالة فاش تنلقاو زيرو تنحاولو هاد سميتو هاد ليكسبرسيون ديالنا نضربوها في المرافق لو كونجوغي ديالها. دونك نسمي هاد الليميت هي أ. دونك أ غتساوي هي
limite quand x tend vers moins l'infini ديال racine x carré plus 2x plus 3 plus x facteur de racine x carré plus 2x plus 3 moins x à la racine ديال x carré plus 2x plus 3 moins x. بالنسبة للفوق غنحسبو يعني ليميت كون اكس طون فيغ موان لانفيني غنديرو متطابقة هامة، يعني غتولي اكس كاري بلوس 2 اكس بلوس 3، يعني الراسين ديالها او كاري غيمشي الراسين مع او كاري موان اكس كاري سور راسين ديال اكس كاري بلوس 2 اكس بلوس 3 موان اكس. بالنسبة لهذا نختزل باكس كاري غيبقى ليا لا ليميت ديال 2 اكس، نمشيو لهاد الجهة نكتبو لا ليميت ديال 2x plus 3 sur racine ديال x carré plus 2x plus 3 moins x. بالنسبة للفوق غنلقاو موان لانفيني، إلا حسبنا لتحت غنلقاو هنا بلوس لانفيني مع بلوس لانفيني غيولي بلوس لانفيني، دونك إلا حسبت ديريكت غتعطيني موان لانفيني سور بلوس لانفيني. C'est une forme indéterminée. Donc la méthode qu'il faut utiliser غنحاولو نعملو بإكس الفوق. إلا عملت بإكس غتبقى لي يعني جوج، الآخر ما فيهاش إكس غندير 3 على إكس باش يولي التعميل صحيح. بالنسبة لهذا عاوتاني ديال الراسين غنعملو بإكس إكس كاري لداخل، إكس كاري غتكون عامل لواحد زائد جوج إكس على إكس كاري هي جوج على إكس، وداك 3 غندير 3 على إكس كاري باش يجي التعميل صحيح موان إكس تيساوي سي لا ليميت كون إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إكس فاكتور دو 2 بلوس 3 سور إكس على بالنسبة لهذا غندير الراسين ديال إكس كاري، والراسين ديال إكس كاري في حالة إلا كان سالب تيعطينا موان إكس، في هذه الحالة نيت إكس طون فيغ موان لانفيني دونك غيعطيني موان إكس راسين ديال 1 بلوس 2 سور إكس بلوس 3 سور إكس كاري موان إكس. دابا خاصني نعمل بموان إكس ولا إكس، نعملو غير بإكس، نعمل هنايا بإكس غيبقى ليا سي موان راسين ديال 1 بلوس 2 سور إكس بلوس 3 سور إكس كاري موان 0. دونك غنختزل بهاد إكس غتبقى ليا هاد ليكريتور كلها. بالنسبة للفوق إلا حسبت في موان لانفيني غتعطيني 3 هنا سور موان لانفيني اللي هي 0 غتبقى ليا الفوق جوج. بالنسبة لهذا عندي 1 زائد 2 على إكس زائد 3 على إكس كاري، 2 على إكس 2 على لانفيني 0، 3 على بلوس لانفيني حتى هي 0، دونك غيبقى ليا 1 مع موان راسين 1 هي موان زان، وهنايا موان زان حتى هي، دونك سي 2 سور موان 2 اللي هي موان زان. نشوفو ان اكزومبل تا هو ديال في لانفيني تا هو بلوس لانفيني ديال راسين مثلا ديال 2 إكس كاري بلوس 3 إكس بلوس 1 موان إكس موان 3. تا هذا غنحاولو نحسبو ديريكت. شوفو بالنسبة لهذا الراسين الداخل ديال الراسين غيكون بلوس لانفيني مع الراسين دو بلوس لانفيني غيعطيني هي بلوس لانفيني، وبالنسبة لهذا تعطيني موان لانفيني، دونك بلوس لانفيني موان لانفيني فورم انديتيرميني. دونك غنشوفو شي طريقة اللي مناسبة باش نحلو المشكل. فهذا سميتو فهذا غندير نفس الطريقة، غنجيب الراسين ديال أكبر درجة 2 إكس كاري موان وهنايا موان إكس غنحسبو. إلا لقيت زيرو راه المرافق، لقيتو تيخالف الزيرو غنعمل بإكس كاري لداخل. هنايا تعطيني راسين 2 ديال إكس موان إكس اللي هي راسين 2 موان زان فاكتور دو إكس تيخالف زيرو، دونك جو في فاكتوريزي با إكس كاري لداخل. هي ليميت كون إكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال نعمل بإكس كاري فاكتور دو 2 بلوس 3 سور إكس بلوس 1 سور إكس كاري موان إكس موان 3. بالنسبة لهذا يعطيني هي لا ليميت كون إكس طون فيغ بلوس لانفيني ديال إكس، غنخرج الراسين إكس كاري مادام إكس موجب، يعني غتعطيني هي إكس الراسين ديال 2 زائد 3 على إكس زائد 1 على إكس كاري موان إكس موان 3 كتساوي
ليميت كون اكس تون فيغ بلوس لانفيني. هنا نعمل باكس بالنسبه لهاد الجوج يعطيني هي راسين ديال 2 بلوس 3 سور اكس بلوس 1 سور اكس كاري موان 1 موان 3 على برا. دونك غنحسب الداخل. الا بغيت نحسب الداخله تعطيني هي الراسين ديال جوج في هادي، حيت 3 على لانفيني 0 1 على لانفيني 0. دونك الراسين ديال 2 موان 1 الراسين ديال يعطينا الراسين ديال 2 موان 1 فوا نورمالمون بلوس لانفيني موان 3. المهم هذه كتابه ما خصناش نكتبوها في ورقات التحرير غير باش نفهموا. يعني هذا عدد موجب في بلوس لانفيني غيبقى بلوس لانفيني موان 3 سي بلوس لانفيني.